السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل المتتبعين في كل مكان. موضوع اليوم غيكون على حمل المرأة في الشهر الثامن، كيف كيمر وما هي الأعراض اللي كتحدث فيه وما هي النصائح لتجنب المشاكل وعدم التعرض للولادة المبكرة. فهذا الشهر الثامن تعتبر من أصعب أشهر الحمل من كل النواحي النفسية والجسدية. ففي هذه المرحلة كتوجد الحامل نفسها دخلات في شهر أقل أريحية من الشهور السابقة، فكتبدأ كتشعر بالضيق وبالتوتر وبالقلق. أولا لاقتراب موعد الولادة، فكتكون المشاعر ديالها ممزوجة بالفرحة بأنها غتلتقي بالجنين ديالها وغتحمله بين ذراعيها. وثانيا كتكون مشاعر الخوف من الولادة ومن التعقيدات ديالها ومن المسؤولية الكبيرة بعد الولادة. إضافة إلى هذا كتظهر بعض الأعراض اللي ما كتسهلش الأمر، بحال حرقة المعدة اللي كتعاني منها الحامل بسبب أن حجم الطفل بدا كيتزاد والبطن بدا كيكبر أكثر، فكيكون ضغط على المعدة وعلى السوائل الموجودة فيها، فهنا كتكون الحرقة، واللي بطرق بسيطة يمكن للحامل التقليل منها باتباع نظام للأكل، كأن تقسم الأكل إلى عدة وجبات متفرقة خلال اليوم عوض أكل كمية كبيرة خلال الوجبة الواحدة. وكذلك كتبدأ تحس بانتفاخ في الساقين والرجلين وظهور أوردة منتفخة كيميل اللون ديالها إلى الأحمر أو الأزرق، واللي ضروري أنها تلبس جوارب خاصة بذلك وترفع الأرجل بوسادة للحد من المشكل. وكتبدأ تحس بصعوبة في التنفس، وهذا لزيادة الضغط على الرئتين واتساع حجم الرحم وزيادة حجم الجنين ونموه. لهذا ضروري أنها ترتاح وتعمل تنفس عميق عدة مرات في اليوم. واللي كيضايقها أكثر أنها كتبدأ تعاني من تحجر في البطن. هذا التحجر اللي كيستمر من دقيقة إلى دقيقة ونصف، كيكون أحيانا مؤلم وكيوهم المرأة على أنها غتولد قريبا، ولكن كيكون مجرد توهم، فهذا غير مقلق وما كيدومش كتير. وإذا استمر هذا الوضع لدقائق كثيرة أو طيلة اليوم فضروري من استشارة الطبيب. كذلك تقدر تلاحظ الحامل تسرب ديال الحليب اللي كيكون مائل إلى اللون الأصفر اللي كنسميوه باللبة، وهذا كيكون كاستعداد للرضاعة الطبيعية. كتحس كذلك بآلام الظهر نتيجة لكبر حجم الجنين داخل الرحم ولكبر البطن، كذلك شيء اللي كيضغط على الظهر وكيؤدي لهذه الآلام، اللي ضروري أنها تمارس شي رياضة تكون بسيطة مثل اليوغا لتقوية عضلات الظهر، ولكن تنتبه أن الحركات ديالها تكون حركات دون إجهاد وتكون حركات صحيحة دون أخطاء باش تتفادى أنها ما تأذيش نفسها. ومن الأعراض كذلك زيادة دخول الحمام، أي التبول بكثرة نتيجة لضغط الرحم على المثانة، ويقدر يتسرب بعض البول عند العطس أو الضحك أو السعال. وهذا المشكل ما خصهاش تغفل عليه، فبعد الولادة تلجأ إلى بعض التمارين من اختصاصية لتقوية عضلة المثانة باش ما تتعرضش لمضاعفات كبيرة إلا بغات تحمل مرة أخرى. وكتحدث كذلك تغييرات في الشعر وفي الجلد، فالجلد كيبدأ يتمدد والشعر كيصبح أكثر سمكا نتيجة للتغييرات الهرمونية لهذه الفترة. ومن بين الأعراض المزعجة كتحس بالإرهاق وصعوبة في الحركة والشعور بآلام في الحوض، لأن هذا الحوض كيتسع أكثر ليسمح بمرور الجنين، وبالتالي
كيصعب كذلك النوم، وكيصعب عليها توجد وضعية مناسبة ومريحة، بالإضافة إلى معاناتها من الإمساك والانتفاخ وعسر الهضم، وآلام الرأس الحادة كالدوخة واحتقان الأنف والهبات الساخنة بسبب ارتفاع معدل الإستروجين. لهذا تنصح الحامل في هذا الشهر الثامن بأنها تستمع إلى الجسم ديالها، فإذا حست بالتعب ترتاح فورا وتتمدد على السرير كل 4 ساعات مع مراعاة الوضعية ديال النوم اللي غترتاح فيها. ما توقفش لمدة طويلة وتجلس بشكل مريح، توضع وسائد مناسبة وراء الظهر وترفع القدمين. والطعام تحاول ما أمكن تجعله متوازن وصحي، تتأكد من وجود الحديد وفيتامين د، وتتناول الأطعمة لما تحس بالجوع، وكما قلت يكون عبر أكلات متفرقة طيلة النهار. تكثر من الألياف مثل القمح الكامل، وتناول الخضروات الورقية مثل الخس والجرجير، وتكثر كذلك من الأغذية اللي كيتواجد فيها الكالسيوم من أجل تكوين العظام ديال الجنين، لأن الجنين غيبدا يبحث على الكالسيوم، فإلا ما وجدوش بكثرة فغياخد من عظام ديال الأم. وتتجنب المنبهات مثل الشاي والقهوة والمشروبات الغازية، لأنها هي محتاجة للهدوء ما محتاجة للعصبية والتوتر، وتقلل كذلك من الدهون والحلويات ما أمكن، وإذا استطعت تمتنع عليها بشكل نهائي فغيكون أحسن. وتخلق جو بعيد على الضغوطات النفسية، تبعد على الخوف وتتفادى التفكير في وقت الولادة. تحاول ما تفكرش بسلبية، وبكونها تقدر تتعرض للأمراض أو الفيروسات في هذا الشهر بالضبط. وعلى الحامل أنها تكون حذرة، خاصة لما تستبدل الوضعيات، أي لما تنتقل من وضعية الجلوس إلى وضعية الوقوف، فهنا خاصة تعمل هذه الحركات تعملها ببطء باش ما تتعرضش للدوار وللدوخة. وحركات الجنين أحيانا كتفاجئ الأم إذا كانت قوية، فما على الأم هنا إلا أنها تغير وضعية الجلوس أو الوقوف باش حتى الجنين يغير الوضعية ديالو. وإذا لاحظت أن هذه الحركة قلت فما تستهترش بالأمر وتستشير مع الطبيب فورا. ومن النصائح المهمة أن هذه الأم الحامل خصها ترتاح وتنام نوم جيد ولمدة 8 ديال الساعات أو أكثر، وتشرب السوائل وخاصة الماء، تشرب حتى 8 أكواب على الأقل، لأن التبول بكثرة كيعمل على جفاف الجسم. وعليها عدم القيام بأعمال شاقة باش تتجنب الولادة المبكرة، بل تلتزم بفترات متكررة من الراحة. وتقدر تتصاب الحامل بالرغبة في الحكة نتيجة لحساسية الحمل، وهذا عادي وغير مقلق إلا إذا زاد عن الأمر عن الحد ديالو، فهنا ضروري من استشارة طبية لأخذ الدواء اللي كيكون غالبا عبارة عن مرهم لدهن المكان الحساس. وإذا لاحظت الحامل تورم في الوجه واليدين والرجلين، فهنا الأمر كيكون غير عادي، يقدر يدل على تسمم في الحمل. كذلك قد تشعر الحامل بإفرازات في العنق ديال الرحم، ويقدر يرافقها بعض الدم. ومع الطبيب تنظر إذا كان الرأس غير متوجه إلى الأسفل، فكيمكن لها تمارس بعض الحركات البسيطة مثل وضعية السجود، تعمل هذه الحركات لعدة مرات في اليوم، فهذا كيساعد بشكل كبير على نزول الرأس إلى الأسفل. والتقليل كذلك والابتعاد ما أمكن عن مستحضرات التجميل اللي تقدر تؤدي إلى الولادة المبكرة. فهذا الشهر الثامن كيبقى مهم في حياة المرأة الحامل، فرغم الصعوبة اللي فيه ورغم كل الأعراض الكثيرة المتواجدة، فإذا اتبعت الحامل
النصائح كتكون مرتاحة نفسيا، وكتهيئ الحقيبة ديالها وحقيبة الجنين، وكتكون مستعدة وهي مطمئنة. ولتسهيل الولادة فخص المرأة الحامل تحرص على المشي في النصف الأخير من الشهر الثامن على الأقل نصف ساعة في اليوم، وتزيد هذه المدة بدخول الشهر التاسع. وإذا ما استطاعتش لظروف معينة بحال الوضع الحالي اللي متواجدين عليه الآن، وإذا اضطرت أنها تجلس في البيت ديالها، فما عليها إلا أن تتمشى في بيتها وتطلع الدرج وتنزل، ثم تأكل التمر بكثرة خاصة في بداية الشهر التاسع. كنتمنى لكل أم حامل ولادة ميسرة، وأن الله يفرحها بالمولود ديالها، وتكون هي وهو بصحة جيدة، والله يرزق كل أم محرومة بالذرية الحسنة. إذن إلى هذا الحين أقول لكم مع السلامة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.